منذ أن استلمت إدارة المنتخب الوطني كان علينا أن نجري حديثا وأن نوطد كذلك العلاقات مع اللاعبين. لطالما فعلت ذلك خلال مسيرتي المهنية، هذه مقاربتي، أتحدث مع اللاعبين، أن أوطد علاقاتي مع اللاعبين، والحديث كان يجب أن يجري مع رونالدو. هذا جزء من أسسنا ومن أنظمتنا وقواعدنا. أنا لن أقول أنني أقوم بهذا مع كل اللاعبين، هذا ليس صحيحا طبعا، لكنه قائد، هو قائد المنتخب الوطني. ما يمثله على صعيد البرتغال، على صعيد كرة القدم البرتغالية، ما يمثله للشعب البرتغالي وللمنتخب الوطني كذلك بشكل طبيعي، أو من الطبيعي والبديهي كان علي أن أتحدث معه. ومن ثم سأشرح فيما بعد تفاصيل هذا الحديث. عندما أجرينا هذا الحديث كان يوم المباراة بعد الغداء، لم أجري أي حديث معه قبل هذا الوقت، لا يوم الاثنين لا يوم الأحد، لم أتحدث معه قبل هذا. الحديث الوحيد الذي أجريته معه كان ذلك اليوم، يوم المباراة، وشرحت له لما لن يشارك في تشكيلة البداية. بعد الغداء اجتمعنا، شرحت له لما لن يشارك في تشكيلة 11، وشرحت له لكي لا يتفاجأ. ودعوته إلى مكتبي وقلت له: اسمع، لن تكون من اللاعبين في تشكيلة البداية، ستكون مهما لنا، لكن كاستراتيجية سيكون من الجيد ألا تكون في الملعب. كنا نتوقع أن تكون المباراة أصعب، وكنت أريد أن أبقيه للشوط الثاني. لقد قمت بهذا بشكل طبيعي كما أفعل مع اللاعبين الآخرين. كريستيانو طبعا لأسباب جلية لم يكن سعيدا بهذا القرار، لأنه لطالما كان في البداية تشكيلة بداية إلا في مباراة أو مباراتين عندما كان على مقاعد الاحتياط. ولكن طبعا من الواضح أنه لم يكن سعيدا بهذا القرار، وقال لي: هل تعتقد حقا أن هذه فكرة سديدة؟ ولكننا أجرينا حديثا طبيعيا، حيث شرحت له وجهة نظري، وطبعا قبل قراري، وأجرينا حديثا صريحا طبيعيا. الآن فيما يتعلق بالجزء الأخير من السؤال، هو لم يخبرني قط أنه يريد أن يغادر المنتخب الوطني. وكما قال جاو، وأريد أن أكرر هذا الموضوع، أعتقد آن الأوان لنوقف هذا الحديث ونوقف إذن هذه الجدلية، لأن مثال حول ما قلته هو ما قام به يوم المباراة مثلا. لقد كان هو من بدأ إذن يقوم بتمارين التحمية مع اللاعبين، على الرغم من أنه كان يعرف أنه لن يبدأ في تشكيلة 11. بدأ يقوم بتمارين التحمية مع زملائه. لقد احتفل بكل الأهداف التي تم تسجيلها، يمكن أن ترونه وهو يقوم بالتصفيق كذلك. وفي النهاية هو كان من دعا زملائه أو لمصافحة المشجعين وشكرهم. أعتقد آن الأوان لكي نترك رونالدو ونقر بكل ما قام به لكرة القدم البرتغالية. فرناندو، أريد أن أعرف عن روبن دياز. إذن هو لم يتمرن البارحة، كيف يشعر على مستوى اللياقة البدنية فيما يتعلق بمباراة غد؟ لقد لعبت بطريقة مدهشة ضد المنتخب السويسري. البرتغال كان لديه أداء رائع، وأيضا أعرف إذا كنتم سوف تقومون بالمحافظة على نفس التشكيلة، مثلا غونزالو راموس، وإذا رونالدو سوف يبقى إذا في مقاعد الاحتياط، وكيف تقومون بإدارة كل العواطف، خاصة أنه لم يكن سعيدا بهذا الموضوع. عندما يتم اختيار لاعب للمنتخب الوطني وهو ليس سعيد لأنه على مقاعد الاحتياط،
لن يكونوا سعداء طبعا. اللاعبون لن يكونوا سعداء إذا كان الاحتياط هنا سواء في البطولة أو في الأندية. عندما لا نلعب، اللاعبون الذين يعتقدون أنهم يريدون أن يشاركوا في كل مباراة هم سعيدون أن يقوموا بذلك، وعندما لا يلعبون يشعرون كذلك. هذا ما كان يحدث دائما منذ أن كنت أنا لاعبا، وهذا أمر طبيعي، والمدير أو بالأحرى المدرب عليه أن يفهم ذلك، وعليه أن يفكر باستراتيجية مناسبة للمباراة، وهذه أمور علينا أن نواجهها. بالتالي إذا فاز منتخب ونغير أي شيء، رأينا هذا يحصل طبعا. قد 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 يكون هذا سلبيا، وإذا فاز الفريق هذا لا يعني كذلك أنه لن نغير. هل الفريق الذي فاز ضد المنتخب سيكون نفسه الذي سيلعب غدا؟ كلا، غدا المنتخب هو منتخب قوي للغاية. هل تعتقد آه، لقد لعبوا لقد لعبنا 4 مباريات. إذا إذا المنتخب المغرب إذا هو منتخب قوي للغاية لديه. إذا 4-1، بالتالي هو منتخب منظم للغاية، قوي للغاية، ذات مهارات عالية كذلك وقدرات عالية، والكثير من اللاعبين يلعبون في الأندية في العالم، تشيلسي وباريس سان جيرمان، بايرن ميونخ وما إلى ذلك من الأندية الدرجة الأولى. هل تعتقد أن هذه المباراة ستكون نفسها كمباراة ضد المنتخب إذا السويسري؟ إذا لاعبون يلعبون في 20 مترا، نلعب فقط إذا لم تشاهدوا مباراة ضد إسبانيا أو مباراة ضد كرواتيا، إذا لن تعوا مثلا ماهية هذا المنتخب. ليس فقط على مستوى الهجوم، لديهم منتخب قوي كذلك على مستوى الدفاع. هم يلعبون إذا في قسم صغير من الملعب، وبالتالي علينا أن نجد حلولا لنتخطى هذه الاستراتيجية وهذه الخطة. في الواقع هو منتخب قوي للغاية، ولديهم نتحدث عن لاعبين فرديين، ولكن في الواقع هنالك لديهم أفضل اللاعبين في هذه، لديهم لاعب يعتبر أفضل لاعب في هذه البطولة. وكذلك عن نتحدث عن الهجوم، طريقة الهجوم، لديهم لاعبون كذلك مثلا حارس الملعب يلعب جيدا بأقدامه، خاصة في الزوايا. من الجيد له أن يتمكن من تمرير الكرة من الناحية الأخرى إلى الملعب كذلك. واللاعب الذي يلعب في بايرن ميونخ كذلك هو لاعب متميز ومدهش. بالتالي هذه مباراة غدا ستكون مباراة قوية، وهو منتخب قوي في الهجوم والدفاع، لاعبون في أفضل الأندية، وبالتالي نعتقد أن مباراة أهل البرتغال هذا ليس صحيح. كنت أتذكر في الواقع إذا بطولة 2018 لقد كانت ربما أصعب مباراة واجهناها ضد المغرب. لقد فزنا 1-0 طبعا على المغرب، ولكن كان علينا أن نعاني كثيرا لنفوز بتلك المباراة عام 2018. اللاعبين يعرفون هذا، يعرفون إذا ماهية الخصم غدا، ويعرفون ما سيقدمه الخصم غدا ومدى مهاراتهم ومدى قدراتهم القوية. وبالتالي علينا أن نذهب إلى الملعب بنفس الفرح وبنفس إذا الحماس، بدون خوف بدون توتر غدا، لكي نتمكن من اللعب بطريقة قوية وتقديم أداء إذا موثوق. علينا أن نسعى وراء الكرة، علينا أن نضغط كذلك كثيرا، يجب أن نهاجم وندافع هذه المباراة، وعلينا أن نقوم بعمل بطريقة جيدة ونقدم أداء جيد ونطور في أدائنا. أعتقد أن البرتغال أنها سوف تفوز، ولكن وكذلك أنا متأكد أن مدرب المنتخب المغربي يعتقد أنه سيفوز غدا، وهذا طبعا أمر طبيعي لأن أداؤه لغاية الآن كان متميزا للغاية. إذا فرناندو، كيف تحافظ على هذا الهدوء في هذه العاصفة التي تواجهها في منتصف كأس العالم؟ أعتقد معظم المنتخبات في هذه المرحلة إذا يعيشون ربما نفس
نفس الأمور. إذا هذا وقت صعب للاعبين كذلك. لقد تحدثوا عن 4 أو 5 لاعبين مغربيين إذا يلعبون مع أفضل الأندية في العالم، وكذلك يواجهون نفس الأمور ليس فقط في أنديتهم وفي منتخبهم الوطني، ولكن كذلك وفي بطولة أوروبا ودوري الأمم الأوروبية نواجه نفس الأمور. كذلك التوتر، الضغوط، الوصول إلى النهائيات، الفوز بالنهائيات. الأمر سيعني غدا ما رأيته في مباراة أخيرة للمغرب. طبعا هنالك مشجعون يهتفون، هنالك شغف من المشجعين المغربيين للمنتخب المغربي. كذلك هنالك أجواء إيجابية. هذه أجواء طبعا أنا أراها دائما علينا أن نتعامل معها بطريقة طبيعية، وعلينا أن نلعب ونقدم أداء جيدا وأن نطبق بالأحرى ما بدأنا بتطويره على مستوى الفريق. ولا أعتقد أن وأعتقد غدا ستكون حظوظنا جيدة. سيد فرناندو سانتوس، نعلم جيدا